السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد، فيديو ربما يحمل يعني شيء من التفاؤل والثقة، والحمد لله بفضل الله، بفضل ربنا سبحانه وتعالى، وبفضل مجهود المصريين الأحرار في دعمهم لقضية أمل ماهر وإيمان البحر درويش. امبارح طبعا إيمان البحر درويش وصل البيت بالفعل وأعتقوه وأفرجوا عنه خلاص، في مقابل ان هو طبعا ما يتكلمش وما يقولش هو كان فين، ويقولوا ان هو كان في البيت وما كانش في اي حاجه. فان شاء الله يعني اعتقد ايمان البحر درويش هيظهر على الشاشات قريب، هتشوفوه قريب جدا. وطبعا يعني بغض النظر بقى الكلام اللي هيقوله، لكن هو في النهايه احنا نحمد ربنا ان هم كويسين. وامل ماهر طلعت امبارح مع رامي رضوان على DMC، طلعت تليفون، مداخله تليفونيه. واعتقد برضو ان شاء الله يعني نتمنى ان امل ماهر ترجع تاني، بحكم ان هي فنانة موهوبة، وترجع للناس خلاص بقى، يعني تمارس حياتها الطبيعية عادي بدون أي ضغوط، بدون أي كبت للحرية. نتمنى ده، نتمنى إن الموضوع يكمل بالشكل ده. وده طبعا كله بفضل زخم حضراتكم والمتابعين الأفاضل والمصريين كلهم بصراحة، اللي مرضوش وما قبلوش أبدا إن يتم انتهاك حرية لا أمال ماهر ولا إيمان البحر درويش. وهنا القصة ما خلصتش خالص، يعني الناس ما تفكرش إن احنا نوقف دعمنا، لان زي ما قلت قبل كده في مئات بل الاف زي ايمان البحر درويش وزي امل ماهر. فاحنا بنطلب من الناس ان تستمر في دعمها للناس المختفين قسريا. اي حد عنده حد مختفي قسريا ممكن يبعت لي، او يبعت حتى للقنوات المعارضه وقنوات الساده الزملاء اللي بيدعموا هذا الامر، او حتى القنوات الفضائيه المعارضه. تقدروا تبعتوا لهم ده وتفعلوا هاشتاج المعتقلين قسريا. ده مطلوب جدا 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 عشان نستمر في دعمنا للناس دي، لان الناس دي لها حقوق علينا. احنا يمكن عندنا مساحه من الحريه ان احنا بنقدر نطلع ونتكلم، واي حد صاحب منصه حره لا يملى عليه احد، بعيدا عن اعلام السامسونج، يقدر يطلع ويفعل ده. وتحاولوا تتواصلوا مع القنوات دي وتبلغوا صوتكم. القصه مش قصه انا قلت اما قلنا امال ماهر وايمان البحر درويش، انا قلت قبل كده في احد الفيديوهات ان احنا بنقول دول يا جماعه دول رمز، ودي ناس معروفه، ودي ناس مش هينفع يكذبوا على الناس فيها، مش هينفع يشتغلوا الناس. يعني اذا كان هم اصلا عملوا فيلم عشان يظهروا امال ماهر، فما بالك لو واحد مجهول مثلا، او واحد مش معروف، او مش شخصيه عامه. سهل جدا تقول ده فلان، هيقوم جايب لك 50 واحد شكل فلان يقول لك هو ده، ويطلع يكذب الروايات يعني. فاحنا بنتمنى ان احنا هنستمر في دعم المختفين قسريا. الدعم مش هيقف ابدا، لان ده واجبهم علينا. ولازم الناس تفهم وتثق في نفسها قوي، يعني لازم المصريين يعرفوا قيمة السوشيال ميديا وقيمة دورهم على السوشيال ميديا، وان النظام ده هش جدا وبيتأثر جدا بالسوشيال ميديا، بس محتاج زخم، محتاج تركيز، محتاج ضغط كبير واستمرارية. وصدقوني والله ثورة 25 يناير قامت بالسوشيال ميديا على فكرة، وما كانش انتشار السوشيال ميديا بالشكل ده، ولا كان بالتوسع ده. يعني الكلام ده احنا بنتكلم من 11 سنة ما كانش الانترنت موجود او السوشيال ميديا منتشرة بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. فلا يا جماعة، السوشيال ميديا لها دور كبير جدا، بتحرك المياه الراكدة، بالذات بتأثر في الأنظمة الهشة تحديدا اللي بتهتم بأي حاجة. فحمد لله على سلامة إيمان البحر درويش وأمال ماهر. وإن شاء الله احنا مستنيين نطلع مئات وآلاف أمال ماهر وإيمان البحر درويش يبدأوا يطلعوا للنور ويرجعوا يبقوا وسط أهلهم ويمارسوا حياتهم الطبيعية تاني، لأن في زي ما قلت آلاف بل عشرات الآلاف في سجون ومعتقلات السيسي. أتمنى الدعم يفضل مستمر ما ينقطعش، واي حد عنده اي حد مختفي قسريا يقدر يبعت لنا او يتواصل مع اي قناه من القنوات او المنصات الحره اللي تقدر توصل الصوت. وجمعه مباركه علينا وعليكم. سلام.